السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده يا جماعة بقى بالبرتقان اختراع تحفة تحفة تحفة. طبعا مين مننا ما عندوش برتقان مرمي في المطبخ ومحدش راضي ياكله؟ هاتي البرتقانتين اللي عندك المركونين وتعالي هنعمل بيهم وصفة تجنن زي ما انت ما شايفة. بصي وهيحبوها جدا. معانا هنا يا جماعة برتقانتين بالظبط بالعدد. هناخدهم وهنضربهم في الخلاط زي ما انتم هتشوفوهم، وهنحط معاهم شوية مية كده عشان الخلاط يمشي معانا، ومجرد ما بنضربهم هناخدهم ونصفيهم لغاية ما يتصفوا كويس جدا جدا. جربي الوصفة دي هتعجبك جدا. ومعانا هنا يا جماعة البرتقال بتاعنا، وهننزل ب5 معالق كبار كده من النشا و4 معالق من السكر، وهنقلب كل الكلام دوا وهنرفعه على النار مع بعض يا جماعة لغاية ما يمسك معانا ويدينا قوام متناسق. وتعالى هنا علبتين بلاستيك، اي علبتين عندك في المطبخ هيمشوا هيقضوا الغرض. هندهنهم دهنة خفيفة جدا جدا من الزيت. وهنجيب يا جماعة الخليط بتاعنا بعد ما تماسك معانا وهنصبه في العلب بتاعتنا. زي ما انتم ما شايفين الوصفة دي يا جماعة تحفة، جربوها بجد جميلة جدا جدا بالبرتقانتين اللي عندك في المطبخ زي ما انت ما هتشوفيهم، وهنسيبهم لغاية بقى ما يبردوا. ومعانا هنا طبعا جوزة الهند، هنقطع الكلام العسل دوا وهنحطه في جوزة الهند. تحفة يا جماعة، جميل جدا، جربيه واديه لأولادك هيحبوه جدا. وهتبداي تقطعيه كده زي ما انت ما شايفة بالسكينة. ولو وصلت لحد هنا ما تنسيش تحط اللايك، وبحبكم كتير حبايبي في الله، وربنا يدومكم نعمة في حياتي، وبتوحشوني كتير كتير من كل فيديو للفيديو والله. وبحب اعمل لكم فيديوهات كتيره وانزلها لكم، واشوف لكم اختراعات جديده جديده وحلوه كده وتكون بسيطه وسهله زي ما هنشوف مع بعض كده. وهنقطع كل القالب بتاع البرتقال وهننزل بيه في جوزة الهند. ولو عندك كمان ضيف، الوصفه دي ما بتاخدش وقت خالص. هنغلف بقى كل قطع البرتقال بالجوز الهند وتحفة بقى يا جماعة، وهتاكليه بألف هنا وشفا. ومعانا هنا برضو القالب التاني، شايفة زي ما بقولك بينزل بسهولة، طبعا مفيش أي نوع جيلاتين في الموضوع خالص. ونكون خلصنا مع بعض الفيديو. يا ريت ما تنسيش تحط اللايك، ولو عجبك الفيديو وانت جديدة وأول مرة